سلام عليكم. ايه ده ايه ده المجتمع ده؟ احنا باذن الله هنتوكل على الاقصر باذن الله. مش اسمح لك يا ابن الم... Marked a location. هذا اللون اللي لونه اخضر. ايه ده؟ ده رفعني الواد يلا. اضرب يا حماد! موت يا حماد وانا جاي لك! اضرب اللون. اضرب الورد. اضرب الورد. حبت اللعبة. فين فين؟ ابو سيدك شوف كيف مات. ينفعش نضربه يلا؟ الحق ده انا ينفع اضرب. والله ما اعرف يلا اهو تنوك. تعال تعال انزل بقى انزل يا عم الراجل. تعال تقفش ليه؟ جه جه اهو جه اهو جه جه تعال خيرت نقص الترابيزه كده وش بقول لك اعرفه انا مستنيك في الخراب. ايوه ابعت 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 انت القميص ابعت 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 مستنيين كارك ده لا ايه ده بقى ايه ده ايه ده بقى ايه ده بقى عايز تخدني كم نفر بس بالصلاه على النبي كده صاحبي. طب ايه ده بقى انت كنت بتهرب قول صلى على النبي عايز كم نفر فتح ناس هو زي ما انت سلم عليك حاج حاج طب اقفل المايك عيب معلش والله غير ايه يا اسمه شربتها يا كروديا هو بيعمل ايه؟ ده غش سيبه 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 ايه ده سكران ايه؟ هو بيعمل ايه؟ هو انا عوض هو سكران ولا ايه؟ انت سكران يا اسطى ولا ايه؟ يا ابوي هيموتني اهو استنى استنى هو ايه ده؟ هو دمجك جامد؟ هيموتني ده والله لا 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 تجيبه بس كفايه كده عوض كفايه كده شراهو بقت لنا فندام ولا ايه؟ دوست على العربية بص عملت فيها ايه؟ اضرب على العربية اللي قدام اضرب عليها اضرب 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 استقبل يلا قابلهم انا قلت عليه خلاص هيتفجر هيتفجر دخل الهنجر كان محظوظ اروح لحد ايه ده ايه ده ولا انا زهقت
فجز في العقل نفعها المزاولة هنا ف هموت ادوس بص كل شوية يلحق نفسه يجري احنا جايين لا كربلاء.